ونواصل مع حضراتكم جولتنا الإخبارية، حيث أدلى الرئيس محمد مرسي بصوته في الاستفتاء على الدستور صباح اليوم بلجنة مدرسة مصر الجديدة الإعدادية بنين، واطمأن سيادته على سير عملية اللجنة. وأكدت رئاسة الجمهورية أن الرئيس لم يخالف القانون، وأدلى بصوته بمدرسة مصر الجديدة بعد تغيير محل إقامته. وأعلنت رئاسة الجمهورية أن الرئيس مرسي يتابع سير عملية الاستفتاء على مدار اليوم مع المسؤولين في الجهاز الإداري للدولة للإطمئنان على نزاهة وتأمين الاستفتاء.